السلام عليكم. ازيك يا حبيبتي عامله ايه؟ هو مال البيت هادي كده ليه؟ هو انتي خلاص خلصتي مطبخ ولا بتكتبوا بقى المذاكره على النور الهادي؟ ازيك يا طنط عامله ايه؟ لا والله انا بس كنت عامله شاي وقاعده بستريح شويه. شاي؟ في عز الواجبات وفي النهار كده؟ ما انتي لو كنتي في مدرسه عليها القيمه كانوا زمانهم علموكي ان الشاي بعد الواجبات مش قبله. طب والله انا ما بقيت عارفه احنا وصلنا الفصل كام. بذاكر عربي وعلوم ورياضه، وطبعا غير بقى شغل البيت حضرتك فاهمة. الظاهر كده من كتر شغل البيت والمطبخ نسيتوا اصلا ان عندكوا عيال. المرة الجاية بقى تبقي تسأليني انا عندي عيال ولا لا. ما انا بحاول والله يا طنط. ربنا بقى يعين كل واحد على وقته، انا بذاكر وبشتغل وبنظف وبربي. اه، فعلا بتعملي كل حاجة الا التربية. الواجب اتعمل؟ لا. الولد ذاكر؟ لا. اللانش بوكس اتحضر ولا هتبعتيه بقى بالمدرسة بكيس مكرونة ناشفة؟ خالص والله يا طنط، انا بعمل كل حاجة على قد ما بقدر، بس يعني ساعات كده للأمانة بحس ان انا بجد ام فاشلة. فاشلة؟ يا حبيبتي ده على طول مش ساعات، ما تقوليش كده. يعني اعمل ايه يعني؟ اقسم نفسي 5 نسخ ولا اجيب مربية وكلب وساحر؟ ما تقوليش كده. انتي بس محتاجة تعرفي انك سبتي الدنيا تفلت، وإنك محتاجة طنط فزلوكة تنقذ ما تبقى من طفلك. أنا مش عايزاكي تقلقي خالص، أنا كاتبة هنا خطة للأمهات المهلكة اللي زيك علشان تنقذ يعني الدنيا. يلا يا حبيبتي بقى، قومي يلا من على الكنبة بقى وشوفي ابنك فين واقعدوا بقى اكتبوا الواجب. حاضر يا طنط، بس أنا بجد تعبت. ما هو كلنا تعبنا يا روحي، بس فينا اللي تعب وسكت، وفينا اللي تعب واشتكى، وفينا اللي تعب وخلف طنط فزلوكة. هي طنط فزلوكة بلغت، والمرة الجاية لو ما جيت لقيته مش كاتب الواجب أنا اللي هكتب لك بقى نوتس على التلاجة بالعربي وبالإنجليزي كمان.